السلام عليكم. كي دايرين بعدا؟ لاباس عليكم؟ كي درتو مع رمضان؟ كي درتو مع ديما نقولوا كي درتو مع رمضان بحالو بحال جميع الايامات، الحمد لله الصحه والسلامه. ما كاين عطش ما كاين والو، الحمد لله الحال بارد زوين. الله يغفر الذنوب. اليوم ياباني جاتكم بواحد الكسكسو اللي هو بربر اللي هو امازيغ. جيناكم بواحد الكسكسو اللي بواحد المذاق اخر اللي هو مختلف على الكسكسو ديالنا. باش نبدل المذاق ديالو اللي قلنا ليه بربر اللي هو الشلوح كيديروا شي حويجات كيخلطوهم وبصح كيجيبوا واحد المذاق زوين. بقاو معنا باش نقدموا لكم المقادير ديال الكسكسو. وشكرا بزاف على التتبع اللي متبعينا وكتقرضوا لي فيديو، تشوفوا لي فيديو ديالنا. كنشكركم بزاف وعلى التعاليق اللي كتخلوا لينا وعلى على لي لايك وعلى لي كلشي المجهودات اللي كديروا معنا وكتقلعوا من وقتكم الوقت باش تشوفوا لي فيديوهات ديالنا. كنشكركم بزاف وما تخلوش علينا، بقاو تابعينا باش تشجعونا. Bonjour, bonjour mes amis, comment allez-vous? Ça va, ça se passe bien? La semaine très bien passée. Comment vous avez trouvé notre petite recette qu'on a partagée avec vous? J'espère que ça vous a plu. Alors mes amis, aujourd'hui, ma maman, elle va vous préparer un couscous berbère. Donc c'est connu normalement le couscous berbère, couscous royal, couscous au poulet. Donc aujourd'hui c'est couscous berbère. Je tiens à vous remercier pour tous les partages, tous les partages, les commentaires, les likes, d'être abonnés. Par contre, mes amis, les gens qui viennent sur notre chaîne, quand ils regardent une vidéo, ça serait bien un petit abonné. Ça serait avec plaisir. C'est pour nous encourager, pour avancer avec notre chaîne. Et restez avec nous, on va commencer avec la préparation pour le couscous. احنا رجعنا معكم باش نوريكم المقادير اللي بدنا نديرو في هذا الكسكسو. اللي عندنا في هذا الكسكسو حنا درنا غير الفخاد ديال الدجاج. الفخاد ديال الدجاج عندنا حنا 6 ديال الفخاد ديال الدجاج، وانتم عندكم الرغبه ديروا ديك الساعه اللي بغيتو. عندنا 6 ديال الفخاد ديال الدجاج وقطعناهم على هذا الشكل، درنا واحد ولا بحال هكا كلشي الناس كيعرفوا. عندنا البصله، عندنا القزبور، غادي نديروا منه كلشي تقريبا. البصله اللي عندنا هذيك ديال البصله، عندنا الخضره اللي عندنا الخيزو واللفت والقريعه، عندنا البواشيش سمحوا لي، عندنا الحمص عندنا الحمص، عندنا الزبيب، زيت العود. انا ديما كندير زيت العود وزيت لو سيور، وعندكم الاختيار زيت العود وزيت لو سيور. غادي نوريكم شحال اسمه. عندنا المركاز وعندنا العطريه ديالنا اللي غريب شويه في هذا الكسكسو. غادي تقولوا علاش درتوا القرفه في الكسكسو. ملي تذوقوه وتشوفوه بالنسبه ديال الكسكسو ديال القرفه غادي يعطي واحد الكوخر، واحد المذاق اخر الكسكسو اللي واقيلا ماشي بحال ملي تذوقوه غادي تردوا علينا باش تلقاو عنده واحد اللذه اخرى. المهم عندنا التحميره، عندنا الحرق معواد، عندنا شويه ديال سكينجبير، معلقه تاع القرفه صغيره، البزار والملح على حسب الذوق. وعندنا الكسكسو ديالنا اللي هو هذا. حنا درنا كيلو ديال الكسكسو وكل واحد اش يكون مويه ولا عندنا الكسكس مويه 100 تقدروا يديروه باش ما الكسكسو اللي كل واحد بغا. عندنا مطيشه اللي هي طيبناها في الماء وبغينا نطحنوها من بعد. D'accord. Alors mes amis, pour les ingrédients pour le couscous berbère, il va nous falloir nous on a fait des cuisses de poulet. Après vous mettez comme vous voulez 3 cuisses. Nous on a fait 6 cuisses de poulet. Donc il va nous falloir de persil ou de la coriandre hachée. Il va nous falloir des oignons coupés comme ça, émincés. Après il va nous falloir des carottes, des courgettes et du navet. Il va nous falloir des pois chiches, le raisin sec, de l'huile d'olive, de l'huile de tournesol, merguez marocain et les épices. Donc les épices, alors on a une cuillère de gingembre, une cuillère de curcuma, une cuillère de paprika, de la cannelle, une petite cuillère de poivre et le sel par rapport à votre, ça dépend de votre goût, si vous voulez que ça soit salé.
Et donc là, on a fait des petites tomates qu'on a mis dans l'eau, pardon, excusez-moi, et puis on les a fait cuire. فوالا درنا البولي ديالنا في البانه، زدنا البصله، غادي نزيدو العطريه ديالنا. Donc là, on a mis le poulet, on a mis de l'huile d'olive, un peu de l'huile tournesol, on a mis les oignons, et là, on a rajouté les épices. Donc après, on rajoute la coriandre, le persil mélangé. انا شنو دير الكريون ولا ملي انا درنا له كافي طماطم خلطه. Et on mélange. نحركوه هكايا ونخلوه يتخلى بحال تخليه يتشحر. داكور. الزيت بقى كل واحد عنده شويه شحال زيت. حنا ما كثرش الزيت بزاف باش كنا ناكلوه بزاف، مي كل واحد عنده شويه ديالو ياكل القدر ديالو. ولا احنا رجعنا معاكم ملي قلينا هذوك الفخيضات ديال الفخاد ديال الدجاج مع البصله مع العطريه مع كل شيء، درنا مرقنا ودرنا الخضره ديالنا اللي هو الخيزو واللفت. على هذا الخيزو واللفت اللي عجبني نطيبوا الكسكسو ديالنا، والقريعه بحال ديما راه بغينا نخليوها حتى الاخر ونعاود نديروها ونوريكم الحوايج اخرى اللي بقاو لينا مازال طيبنا. بقاو معنا. Alors, on a fait revenir notre poulet dans les épices et tout ça. On a rajouté de l'eau et on a rajouté les légumes. Pas tous les légumes, on a rajouté juste la carotte et le navet. Et donc là, on va le laisser cuire tout doucement. احنا رجعنا معكم باش نطيبوا كلشي. الناس كيعرفوا كيفاش يديروا الكسكسو، علاش ورينا الطريقه ديال الكسكسو على الناس اللي ولا الناس اللي ما عمرهم طيبوا الكسكسو، ولا اللي ما يقدروا يفوروا ما عمرهم داروه. الدراري الصغار اللي كيقراو والبنات اللي بداو يتعلموا فوالا. المهم الكسكسو باش نطيبوه انا كندير شويه ديال الزيت شويه ديال الملحه ومن بعد كندير الماء. المهم هذاك الكسكسو اللي عندنا راه الماء ما كيشرب الماء، ما تخافوا منه والو زعما. واخا نيت تقريبا شحال درنا ديال الماء باش بغينا نشربوه، درنا واحد نص لتر ديال الماء. Alors donc là on a mis la semoule, on a mis un petit peu de sel, un peu de l'huile, on met l'eau jusqu'à ce que la semoule elle observe tout l'eau. Voilà. غادي نقول لهم زعما شحال باش شربنا ديال الكسكسو اول مره. C'est un kilo de couscous hein. Kilo de couscous hein. اي المهم تقريبا نص لتر. حنا شربناه مزيان وغادي نخلوه حتى يشرب وبقاو معنا باش Alors donc après avoir mis de l'eau, on l'a laissé reposer. Donc pour 1 kilo de semoule, de couscous pardon, ça nous a fait un demi-litre d'eau. فوالا كيلو ديال الكسكسو درت ليه نص لتر ديال الماء، كلشي شربته ليه وخليته يتغوبوزا واحد 10 دقائق. شتي كيولي بحال ما شرب يشرب زعما الكسكسو ديالو كلشي. اول مره في الاول كيشرب الماء مزيان 5 دقائق. Donc on l'a laissé reposer. بغينا نديروه Et maintenant on va le mettre dans le couscoussière. Hein. Voilà. وفاء الفوره الاولى. الفوره الاولى. Donc là c'est la الناس اللي ما يعرفوا يفوروا ولا ملي تشوفوا الكسكسو فار بحال هكا دونك راه فار. D'accord. صافي غادي نحطوه في قصريه. Donc là la première préparation de couscous, c'est la première cuisson. Hein. Waouh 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 waouh. Voilà. غادي نديروا ليه بحال هكا نحيدوا منها سميتو Donc comme vous savez, on enlève la semoule dans la couscoussière. باش ما نطولوا عليكم نختصروا في الفيديو. الناس اللي بغا يكونوا اول مره بغا يديروا الكسكسو باجيهم سخون باجيهم سخون. هكاك علاش كيجي بنين؟ هو هذا صبيعاتكم. ها نديروا ليه كتا اللي ما حرك صبيعاته ما كيعرفش يكسكس. فوالا نديروا ليه كلشي كتا نحيدوا منه كلشي. لا ولا لا يبقى كلشي ما فيش هاد بحال هاد الشيء هذا باش تقولوا ليه ديجا. وي لي بتيت بول لا لي غرومون. فوالا لي غرومون بالعربيه ما يبقاش مكلكم. فوالا غادي نشربوه تقريبا بواحد 400 مليلتر ديال الماء. دابا نديرو في كيلو تاع نشربو لكم.
ونخليه يتغوبوزا واحد 10 مينوت ولا هكاك ونعاودو نرجعو معاكم. Donc après, en fait, on le sort. Donc après, on rajoute 400 millilitres d'eau et on laisse se reposer. Voilà. هيا خلينا تتغوبوزا 10 دقائق. درنا ليه الزيت ديال العود واحد 4 المعالق تقريبا ديال زيت العود وحلينا بحال نبقاو معاه بحال هكا حتى ما يبقاوناش فيه دوك الكلاكم بحال هكايا فوالا ونديرو في الكسكسي فوق. Alors donc en fait, après l'avoir sorti, donc c'était la première cuisson. Donc on met de l'eau et on laisse se reposer. Et après on le travaille, on rajoute de l'huile d'olive et après on le travaille. Voilà. Voilà. Et après on le remet. Et après on le remet à la couscoussière. Et donc on fera comme ça 3 fois. Donc on a fait la première, là c'est la deuxième et on va faire la troisième. نوريكم في الفورة الثانية باللحولة اللحول بريها نديروها عامل الفوق باش ما تطيب لينا بزاف. Donc mes amis, dans la même cuisson, la deuxième cuisson de la semoule, on rajoute la courgette. D'accord? Suivez bien la petite recette. Donc là c'est notre tomate qu'on avait fait cuire au début, donc on l'a mixé. On a rajouté une cuillère de la tomate concentrée, une cuillère de soupe de tomate concentrée. Donc en fait on l'a mixé dans ce genre de, vous savez. C'est pas la même chose que ماشي بحالها ولا ماتيشا ديالنا هي هذه زدنا واحد المعلقه ديال ماتيشا الحك ديال البواط الحك. ابخي ولا الماتيشا دخلناها في هذه كل واحد كيعرفها باش تقاخدي لينا الحموريه ديالها هايتو طيبناها زوره وريناها لكم حتى بغينا نزيدوها في غادي نزيدوها لكم هنايا. Et donc on le rajoute dans la sauce de couscous. Voilà. الفوره الاخر هذه هي الشرب الاخر باغ كونت ما نزيدوش بزاف ديال الماء غير شويه ديال الماء. الناس اللي ما سميتو نديرو شويه ديال الزيت بحال ونغادو نردوه الفور الاخر تو كنشوفوه نحطوه صافي وهذه هي الاخر. Voilà. Donc là c'est la dernière cuisson de couscous. On peut rajouter un peu d'eau voilà. Et le laisser reposer que ça observe bien la semoule, elle observe bien l'eau. Après on rajoute un petit peu de l'huile d'olive. Et voilà, le couscous il est prêt. Voilà, on va mettre dans. Ah, on le remet bah oui, on le remet encore à cuire. Hein. Troisième fois, c'est rapide, c'est pas voilà. Tant que vous voyez que ça augmente la vapeur. Dès que vous voyez que la vapeur elle est montée, vous arrêtez. C'est bon, il est cuit. Donc on le met dans la couscoussière et puis on le malaxe. La même travail. On le malaxe avec les mains. Le dor marocain, les épices, le couscous. نفسر لكم اكثر باش الناس يفهموا هادشي علاش كنهضروا. كاين بعض الناس اللي بغا يقولوا ولا ما كاين بعض الناس اللي مازال ما عارفين كيفاش يفهموا الكسكسو. ولا حنا رجعنا معكم الكسكسو ديالنا هو موجود. المهم الكسكسو ها هو وجدناه طاب على حقه. Donc le couscous il est prêt. Voilà. المرقز تاعنا طيبناه اللي وريناكم. Donc on a fait cuire le merguez mais on l'a plié. On a fait. Donc une merguez, en fait on prend le milieu, donc on le tourne que ça fait de petites merguez. En fait moi j'aime beaucoup quand c'est des petites merguez comme ça. Voilà. يكون زوين في الماكله. هذا الحمص ديالنا اللي طيبنا حنا درنا الحمص ديال البواط. نتوما اللي داير الحمص راه غادي يجي احسن. اللي دار الحمص مثلا طيبه في دارو يطيب الحمص هو الاول ويزيد ليه في الماء يزيد ليه الزبيب ومن بعد هزينا لاصوص من هذه ديالنا وزدناها عليهم هما طيبناه بواحد الطريقه الحمص مع البواشيش مع الزبيب. Voilà. Donc là c'est pas grave. Donc là on a pris les pois chiches avec les raisins on a pris la sauce de couscous hein, qu'on a rajouté ici. Voilà, qu'on a rajouté ici, que ça nous fait un petit mélange comme ça, comme vous voyez. Donc on laisse cuire un petit peu. Voilà. حسن إلا عندكم شوية ديال صوص الطوماط زيدوا ليه الطوماط ديال البواط
الا عندكم راه حسن غادي يجي حسن من اسمه. Donc si vous avez de la tomate concentrée, vous pouvez rajouter de la tomate concentrée. Ça sera encore mieux, meilleur. فوالا بقاو معنا غادي نوريكم الشكل النهائي. نهائي. السلام عليكم، احنا رجعنا معكم النهايه ديال الكسكو ديالنا اللي وجدنا معكم اليوم. ولا ها هو الشكل النهائي ديالو. نتمنى من الله يعجبكم، ولا عجبكم دخلوا لنا التعاليق عليه. ولا كسكسو على حساب 27 على قريبا ان شاء الله. الله يدخلها علينا بالصحه والسلامه ان شاء الله، وتغفر الذنوب ويجيب لي فيها الخير. كل واحد يتمنى شي حاجه في خاطره الله يقضيها ليه، ويجعل الصوم ديالنا يكون ان شاء الله مقبول عند الله يا ربي. هادشي اللي كنتمناو. نتمنى الله يعجبكم الكسكسو ديالنا اللي وجدنا معكم اليوم. الكسكسو بربري الا دقتو راه غادي يعجبكم ان شاء الله بحول الله، وتجربوه وتقولوا لنا رايكم فيه، وتاكلوا ان شاء الله بالصحه والسلامه انتم ووليداتكم. ونتمنى الله الناس اللي عزيز عليهم القرفه، راه فيه النسمه ديال القرفه انا كيعجبني، ونتمنى الله يعجبكم انتم. Voilà mes amis, la recette de notre couscous d'aujourd'hui, le couscous berbère. Donc j'espère que ça vous a plu. Les ingrédients, il y en a pas pour beaucoup d'ingrédients. Donc voilà, un petit couscous, pois chiches, raisins, poulet, merguez, des légumes. C'est délicieux. Mes amis, n'oubliez pas de vous abonner, de faire un like, les commentaires que vous aimez, et puis restez avec nous pour la prochaine recette Inch'Allah. On verra ce que ça va être encore. شكرا بزاف خوتي على المتابعه ديالكم لينا. نتمنى ان الكسكسو بربر يعجبكم ولا الكسكسو امازيغي يعجبكم. المهم كما كتشوفوا على عينيكم، الديكور زوين، وحتى اللذه ما نعاودش لكم غادي تكون زوينه. المهم غادي نشوفوا هذا الشيء في العشيه. المهم خوتي سمحوا لي عندي شويه الفرنساويه ولا شويه المغربيه مبرسطه، ولكن ما دوش عليا. المهم كنحاول انني نكسبليكي لكم حيت كيتخلطوا ليا بجوج. ما تاخذوهاش مني خايبه، راه داكشي راه عادي عندي. العربيه بعض الخطرات كنتكلخ فيها، الفرنساويه حتى هي كنتكلخ فيها. المهم نشكركم بزاف على المتابعه ديالكم وعلى اللايك وعلى لي جيم. خوتي اللي كيشوفونا اللي ما ابونيش، الا شفتوا شي فيديو ما تنساوش تدعمونا، وما تنساوش انكم تخلوا لنا اللايك، حيت هذاك الشيء هو اللي غادي يدير اننا غادي يكون عندنا الكوراج باش يساعدنا باش نطلعوا شويه. نتمنى ان الوصفات ديالنا كيعجبوكم. والمهم خوتي اي وصفه اللي حطينا ما تنساوش الكومونتير، ما تنساوش تابونيو، وما تنساوش ديروا لنا لي لايك وابوني وجيم والجرس وكل شيء. هذا الشيء ملموم في خطره واحده. المهم خوتي هاد الكسكسو راه ماشي غير جبنا ودرناه، هاد الكسكسو سي ان كلان دوي لوحده المتابعات ديالنا اللي متابعانا اللي بغات الكسكسو. المهم هي كانت بات كسكسو 7 تاع الخضور، ولكن المهم درنا كسكسو بربر. المهم درنا لك الكسكسو. الله يعجبها. نتمنى الله انه يعجبها، ونورمالمون راه غادي تعرف شكون. نخليكم والله تشوف هذا الكسكسو يعجبها وتعطينا رايها فيه يا رب الصحه والسلامه. ونتمنى لكم ان شاء الله ولا تدوزوا نهار وتفطروا على خير وبخير. هذا الكسكسو ان شاء الله ديروه في ليله القدر، ما بقاش ان شاء الله قريبا ان شاء الله. الله يدخل علينا على خير ان شاء الله، ويغفر لنا فيها الذنوب، وسيدي ربي يقبل منا يا سيدي صيامنا، والله يعطيكم صحيحتكم. وشكرا بزاف على كل شيء. وحاجه ثانيه ما نساوهاش، شكرا للمتابعين ديالنا اللي داروا لي غوسيت وصيفطوهم لينا في الواتساب ولا صيفطوهم لينا في انستغرام، انهم داروا لي غوسيت ديالنا بحال شكرا بزاف. اشلو الفلون بالجوز الهندي، دونك الفلون ديال نوا كوكو، وداروا الحريره، وداروا تحليه بالتمر. صيفطوا لنا التصاور وكل شيء. من المره الجايه حتى يكونوا ناس اخرين اللي داروا شي غوسيت ديالنا ويصيفطوها لنا، ونديروا واحد الفيديو عاوتاني على الناس اللي حطوا لنا اللي زعما كنصايبوا. المهم شكرا بزاف، نقول لكم رمضان كريم، ونقول لكم صحه فطوركم السوسوار، وليله القدر ان شاء الله بخير وعلى خير ان شاء الله، مبروكه ومقبوله عند الله يا رب. شكرا بزاف خوتي، السلام عليكم، الى القريب جدا جدا جدا. وصفه اخرى ان شاء الله لا تكون عند حسن الظن ديالكم. يا رب امين.